On l'appelle le 8e continent, ou parfois la soupe de plastique. Dans le nord-est de l'océan Pacifique, une surface de plus de 3 millions de kilomètres carrés peuplée de déchets en tout genre. Les océans ont été jusque-là les laissés pour compte de la lutte contre les changements climatiques. Ils couvrent pourtant plus de 70% de la surface du globe et produisent 50% de l'oxygène de l'air que nous respirons. C'est une nouveauté dans l'histoire des COP. Le Maroc dédiera une journée aux océans. De plus en plus de climatologues et de scientifiques travaillent main dans la main pour la préservation des océans. Certaines associations et entreprises ont elles aussi pris conscience de l'importance de prendre soin de cette ressource. Ilham Berada, Heidi Hani sont allés à leur rencontre. Nous sommes sur la plage de Fnidq. Ces pêcheurs sont ici depuis de nombreuses heures. Ils attendent que le poisson morde à l'hameçon. Les heures passent et rien n'arrive. Une situation dramatique qui ne date pas d'aujourd'hui. Pour ces passionnés de la pêche, le poisson a déserté depuis longtemps les côtes tétouanaises. الصيادة ما بقالهاش شي طعم بحال اللي كان شحال هذه لأن الحوت انقرض نظرا لأن أنت كتشوفوا البيئة تلوث البيئة بالبلاستيك بجميع أنت كتشوف بحال فين حنايا الحوت انقرض الحوت كنجيونا هنا نجلسوا ونضيعوا الوقت راه ما كنجيو شي عوالين نشبروا الحوت قد ما نجيو نجلسوا نرتاحوا شي شويه لان الحوت ما بقاش نظرا بزاف ديال الظروف التلوث ديال الشبك ديال البحريه وعدد ديال الامور. هنا كنا كنشدوا لادورات كنشدوا الشارغون كنشدوا اللب هو الحرش الدرعي باسماء اخرى عدد ديال الاسماك كنا كنشدوا دابا كتجي كما كتشوفوا راه جايبين صباح من الفجر حتى هذه الساعه هذه راه باقي ما كاين حتى حوته راه شحال ديال القصب هنا تقريبا راه واحد 10 ولا 12 ديال القصب ما كاينش حتى حوته. كنطلبوا من المواطن المغربي وبالخصوصيه المواطن التطواني اي مكان اللي يجلس فيه يحاول ما امكن ينظف المكان ديالو. انسان فيما جلس كلا شي حاجه يجي يدير واحد الميكا ويجمع الازبال ديالو ويشوف المكان العمومي اللي كنسيبوا فيه الازبال نسيبوه ما نخليوش هذا المشكل. دابا حنا جالسين في هذا الموطن هذا بحال اللي جالسين في واحد الزباله عاشق فهمتي عار علينا نجلسوا في واحد المكان نخليو الازبال ديالنا. هذه نقطه كيوصل للبحر. دابا البحر حنا ملي كنسيبوا القصبه ديالنا كنجبدوا الميكا كيجيب لنا الله شي حوته مجه كبيره وهي الميكا. انتم كتخليو الميكات ديالكم والزبل ديالكم؟ لا بالعكس حنا ملي كنوضوا من المكان ديالنا كنجمعوا الدوزان ديالنا كلهم الازبال اللي كنديروها بلاصه كنجمعوها. La dégradation sans cesse croissante des conditions environnementales du littoral se fait durement sentir. Non seulement au niveau des équilibres écologiques, mais également et surtout au niveau socio-économique, particulièrement sur la qualité de vie des populations locales. Sous l'effet des courants, des milliards de fragments de plastique s'entassent sur les côtes et au fond des océans. Nous sommes allés à la rencontre de ces jeunes de Fnidq, réunis aujourd'hui dans une association pour lutter contre la pollution marine. Quand le temps et le vent le permettent, ils enfilent leur tenue de plongée pour aller nettoyer les fonds marins. الاخوان كيستعدوا كما كتشاهدوا في هذه اللحظه هذه انهم كيقوموا كيوجدوا الماتريال ديالهم ديال الغاص وطبعا كاين واحد الجو الحماس لانهم كيقوموا بواحد الهدف نبيل وكيعتبروا انهم خصهم يوصلوا الكلمه ديالهم لحمايه واحد المجال حيوي بالنسبه لنا كمدينه وبالنسبه للمغرب ككل بحكم ان الواجهه البحريه اللي كتشوفوا امامنا الان هي تمثل مصدر رزق لواحد العدد كبير ديال الساكنه وكذلك جماليه بحكم اننا منطقه سياحيه والتلوث والاخطار اللي كتعرض لها بشكل مستمر كتؤدي ان اول نقطه كتؤدي تراجع الوحش او الكائنات الحيه وتراجع حتى النباتات والتلوث ديال المحيط تغير الجوده ديالو. وحنا كنا كنفتخروا في السواحل ديالنا انها كانت دائما كتحصل على النسبه على العلامه الزرقاء وانها عندها واحد الجوده المياه كبيره ولكن اننا مؤخرا تقول ابتداء من سنه 2000 الى حدود الساعه كنلاحظوا واحد التدهور شديد ديال
الثروه السمكيه وحتى الثروه النباتيه وانتشار كبير ديال الملوثات من اصل البتروليه، خاصه عندنا بلاستيك ومشتقات البتروليه كامله. Tout au long des côtes de Tétouan, Mdir et Fnidq, les sorties en mer se multiplient. L'important est de rendre à ces plages leur lustre d'antan. كل واحد يحاول يلتزم بالتعليمات. الامن هو السلامه هي الاساس، تفهمنا؟ اللي عايب شي الكدرالي صافي الجروب الاولي غادي يمشي الرقم 1 والجروب الثاني الرقم 2 والجروب الثالث غيمشي الرقم 3. عندنا الانطلاقه دابا دابا 2 سوايع خصنا نكونوا رجعنا للعمل كل جروب ما يرجع تيجمع ليكيب ديالهم تيتاكد. اللي كنستغربوا له حنا بزاف هي كثره الازبال والنفايات اللي كنلقاو وسط البحر اللي ما كتصورش، والغريب في الامر السبب ديالها المباشر هو حنا. من ابسط الامور ملي كتدخل البحر وكتلقى داكشي اللي قبل اللي كنا كندخلوا البحر وكتدخل وكتفاجئ الثروه السمكيه اللي كتدور حداك، دابا وليتي كتفاجئ بواحد المكان قاحل. الخطوره اللي فيها كتلقى مثلا عجلات السيارات، كتلقى مثلا المسائل اللي ما تصورهاش الحاجه اللي هي موجوده برا ولا في الداخل. هذا هو المشاكل اللي اما حنا كنخدموا على حساب طول السنه، ما عندناش مشكل لا صيف لا شتاء ولا حتى شي حاجه، كنخدموا على طول السنه والهدف ديالنا واحد هو هذا البحر هذا يرجع كيف ما كان قبل، حيت هذه الامور المساويه كتراكم وطول ما كتراكم فالمتضرر الاساسي هو واحد.